شوفوا معايا الجانب المظلم ديال كوريا الجنوبية، ناس فين عايشين. شوفوا الناس فين عايشين وسط خيوطه ديال الطوب. شوفوا الارضية ازبال، دار على دار. شوف ها هو الحي هذا، كيتسمى بافقر حي، كيتواجد في العاصمة سيول. ما كنظنش ان هذا الواقع هذا كيبان في مسلسلات ديال الدراما الكورية، ما كنظنش، ما عمري شفت انا بحال هاد البلايص هادو في مسلسلات ديال كوريا. شوفوا معايا واحد من الغرائب، كتشوفوا هذا الحي هذا، ها هو هذا هو الحي الفقير، كبير بزاف. وشوفوا معايا en face الحي الغني، الحي الغني قدام الحي الفقير. هذا واحد من الاغنى الاحياء اللي كاينين هنايا في كوريا، اولا نقدروا نقولوا سيول، وهذا من الافقر الاحياء اللي كاينين في كوريا كاملة، ولا نقدروا نقولوا هو الاول. الله شو الناس. شو الازقه، شو الازقه، هادشي مضيقين اكثر ما تخيل. واخا هكا كيعتنوا بالقطط ديالهم. المهم هانتوما كما كتسمعوا الناس راه باقي عايشين في الديور ديالهم. هانتوما شوفوا معايا الفوق غادي تلقاو البنايات زوينين ومنظمين. شوفوا معايا هنايا، هذا هو الجانب المظلم من كوريا الجنوبية. الناس ناشرين هنايا. ولكن واخا هكاك واخا هاد الحي يدير بهاد الطريقة هادي وبهاد العشوائية، ولكن باش هي ال risque ما كاينش ديك الخطر، غير فقير وصافي.